يا صباح الفل وصباح السعادة وصباح الهنا. صباحكم كله محبة وفرح ورزق وراحة بال. صباحكم دعوة حلوة من القلب ليكم ولأولادكم ولأولادي. يا رب لكل اللي نفسه في حاجة ربنا يديله بزيادة. النهاردة فيديو حلو قوي قوي. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا كده نصلي على الحبيب علشان قلبنا يطيب. ولو أول مرة بتشوفيني، أنا قناتي حب بيتك مع رشا، فضلا منك تشتركي في القناة وتفعلي الجرس على كلمة الكل يا ست الكل عشان يوصلك مني كل فيديو بنزل. بصوا بقى، أنا نزلت السوق كده جبت شوية طلبات بسيطة، وجبت حصالة رمضان او ربنا جبت حصالة رمضان. الاول بقى وعد تنسي اللايك، يعني يا رب كده لايك وكومنت وشير وناس بتحبي لي الخير. بصي يا ست البنات، المانجايه اللي انا جبتها دي قصة تانية خالص هقولك عليها بعدين. بس انا بجاري الفيديو ليه؟ الفيديو طويل جدا، في حاجات ان شاء الله تستفادي منها النهارده. نزلت السوق جبت بلح احمر وبلح اسمر. البلح لقيته ب15 جنيه، جبت كيلو جبت نص ترمس. ما هو لزوم الخميس بقى، بس انا ما نزلتش الفيديو. المهم وجبت كمان التموين. الشنطة دي بقى شنطة رمضان، والله شنطة رمضان. شلت كيس رز وكيس سكر وازازة زيت. انا بجيب 3 سكر، هيكفيك يا رشا؟ لا، ما انا اشتريت كيس اللي هو المفروض الحر، بس الحر وقفوه. بس انا اشتريته ب30 جنيه من عند بتاع التموين. والله قال لي 35، قلت له هم 30 مفيش غيرهم. والله ودفعت 30 بس. خدته وشيلته بصراحة، قلت كل شهر اشيل كيس سكر كده وازازة زيت وكيس رز. طول ما الحاجة مقفولة مش هيجرى لها حاجة. الحاجة الوحيدة اللي تبدأي تغيريها مثلا كيس الرز، لو انت شارية كيلو رز كده كيس، طلعي اللي في بتاع رمضان ودخلي الجديد. تمام. لكن اي حاجة مقفولة بتتشال صدقيني مش هيجرى لها اي حاجة. تمام. وكان عندي في الفريزر بقى اللي انا وريت لكم كده في اول الفيديو، لما كنت جايبه معاكم فرخه وخليها كان باقي الصدور. هعمل معاكم اكله حلوه قوي النهارده ولادنا كلها بتحبها. جبت كمان ايس كريم وجبت خلطه. الخلطه دي هنعمل بيها اكله النهارده. تمام. وجبت بقى عايزه اعمل عيال ايس كريم، فجبت شوكولاته وجبت مانجا. طيب ايه يا رشا قصة الحصالة دي؟ بصوا يا بنات، خلاص رمضان كل سنة وانتم طيبين، 6 شهور بالظبط ان شاء الله. اول 3 هتلاقوا رمضان هل علينا ببشايره وجماله وايامه البركة والخير. يا رب يجعل بيوتكم كلها مليانة خير وسعادة وفرح ورزق، اللهم امين. ويا رب يكبر كل اب قدام ولاده ويبقى بيتكم كله مستور بامر الله سبحانه وتعالى. فانا قررت ان كل قرش يتوفر معايا اشيله في الحصاله دي بلاستيك بتتفتح يا رشا. لا، دي صعب فتحها جدا والله العظيم يا بنات. اما جبتها البياع اللي بقى اشتريتها منه، انا اشتريتها ب20 جنيه. البياع اللي اشتريتها منه قال لي بصي مش هتعرفي تفتحيها. وفعلا حاولت ان انا افتحها، هي جامده. يعني علشان مثلا عايزه اطلع منها 10 جنيه ولا 20 جنيه، ولا يعني اي حاجه تطلع منها هكسل اصلا ان انا هتعب في فتحها. فقلت خلاص هجيبها، والحصاله دي هسميها حصاله رمضان. ونشوف من النهارده لغايه رمضان الفلوس هتبقى فيها كام لما نفتحها قبل رمضان باسبوع بامر الله، ان احيانا ربنا وجه علينا رمضان واحنا موجودين وبخير وبصحة وسلامة. فقلت بقى ايه اشجعكم كده، يلا هاتوا حصالاتكم ويلا بينا علشان نبدأ نشيل رمضان. ومحدش يقول لي هو احنا عشنا رمضان والكلام ده كله. صدقوني هيجي علينا رمضان طول ما احنا بنعمل حساب لبكرة. ان شاء الله ربنا هيديكي الشجاعة كده والهمة، واحنا ستات حلوين وبنقدر ان احنا نوفر ونشيل حاجتنا. تمام. صليتوا بينا على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله وعلى آله وأصحابك أجمعين. واحنا واقفين كده بنظبط دنيتنا، يلا ندعي لإخواتنا المستضعفين في كل مكان. يا رب انصرهم نصرا عزيزا جميلا طيبا، ورد لهم أرضهم وبيوتهم وحياتهم، اللهم آمين. ويجعل كده أيامهم كلها فيها سعادة وراحة بال، ويشفي مرضاهم ويرحم موتاهم وأبويا وأموات المسلمين أجمعين. وندعي كمان لكل مشتاق بالذرية الصالحة، اللهم آمين. يا رب يرزقكم بالذرية الصالحة عاجلا غير آجلا. وكل اللي نفسها في زوج صالح يا رب اديها الزوج الصالح عاجلا غير آجلا، واعطيهم حتى يرضيهم فوق ما يرضيهم، اللهم امين يا رب العالمين. ويصلح حالكم ويصلح حال اولادكم ويجعل في بيوتكم البركة والخير. بصوا بقى، فانا هنا بقى ايه، كان في شوية مواعين كده صغنطاطين، فقلت اغسلهم معاكم كده واعمل شوية حاجات. عايزة اقول لكم ان انا الفيديو ده والفيديو اللي بعده ان شاء الله هنبقى جوه المطبخ مش بره المطبخ. هنعمل حاجات كويسه وهنعمل حاجات حلوه وان شاء الله تستفيدوا منها. يعني
على قد ما اقدر بحب ان انا اديكم الحاجه اللي تقدروا تستفيدوا منها، بس فضلا منكم كملوا الفيديو للاخر وحطوا لي لايك على الفيديو علشان اليوتيوب يقترح لي الفيديو ويوصل لاكبر عدد من المشاهدين. ربنا يا رب يجعلكم نعمه في حياتي وسند بعد ربنا سبحانه وتعالى، وليكوا الفضل بعد ربنا في ان القناه دي تكبر وتشتغل. تمام. وهي الحمد لله فضل ونعمه من ربنا، انا راضيه بكل اللي يجي منها. وعايزه اكلمكم عن نقطه مهمة جدا يا بنات، والله العظيم مهمة جدا مرت في حياتي وعايزة اكلم بنات كتير فيها. بس الاول كده ايه، بصوا انا عايزة الم الدنيا كده معاكم. هعمل اكلة حلوة قوي قوي الولاد. بصوا سهلة، سهلة وبسيطة ومش بتاخد وقت خالص في المطبخ، وولادنا كلنا بتحبها وبتشتريها من بره يعني. من بره 70 جنيه. يعني انا بنتي كانت بتجيبه ايام ما كانت بتنزل درس ولا حاجه وبتتاخر بره، فبتضطر ان هي تاكل بره، فكانت بتجيب السندوتش ب70 جنيه. فانا قررت ان انا اعمل النهارده الاكله البسيطه الحلوه دي، ومش عايزه اقف في المطبخ كتير بصراحه. يعني كل يوم واقفه في المطبخ وكل يوم نعمل اكلات اقتصاديه ونقول اكلات موفره، ونلاقي كومنتات تقولك يا ستي زهقتينا ويا ستي طهقتينا، كل شويه تقولي موفره. فين الوجبات الموفره؟ والله فيه، والله العظيم احنا لو عايزين نوفر هنوفر. والله العظيم لو عايزين نصرف في اليوم 50 جنيه هنصرف 50 جنيه، 30 جنيه هنصرف 30 جنيه. بس في ناس كده بتدخل تقولك طب ازاي انتي انتي بتقولي كده عشان تلمي مشاهدات وغيرك بيقول كده، وفي ناس بتطلع تعمل فيديوهات وتتريق علينا. والله العظيم تلاتة، انا ساعات بصرف في اليوم 50 جنيه. تمام. ليه بقى؟ هقول لك ليه. وفي يوم على فكره مثلا بشتري الاكل من بره، ما بيبقاش عندي حاجه في البيت وبصرف 50 جنيه. لا انت كده بتبالغي. لا انا مش ببالغ. ولما بكتب فعلا يوم التوفير او ميزانيه التوفير ببقى والله العظيم اقسم بالله العظيم موفره. انا عايزه اقول لكم ان انا عند ماما اخواتي والله العظيم اخواتي ومرات اخويا بيقولوا لي انت تيجي تمسكي لنا الميزانيه، انت ازاي بتوفري كده؟ ازاي مصروف بيتك؟ وازاي بتدفعي لو جايبه حاجه بالقسط؟ وازاي بتجيبي اللهم صل على سيدنا محمد، بتجيبي احتياجات بيتك؟ وازاي بتدخلي جمعيات؟ وازاي؟ انا بعرف ادبر وبعرف احوش، وانا بعمل لنفسي ميزانيه، مش ما ببذرش. وهتقولوا لي تبذير ايه؟ الحاجه غاليه؟ اه الحاجه غاليه. انا مش بقول لك الحاجه مش غاليه، انا عارفه ان الحاجه غاليه، بس احنا على قدر المستطاع بنجيب على قد يومنا. مش مثلا انا مثلا محتاجه كيلو بطاطس اروح اجيب 2 كيلو ليه؟ ما انا لما اجيب النهارده 2 كيلو بكره هجيب في حاجه تانية زياده، مش هشيل حاجه ولا هوفر حاجه. لكن انا النهارده مثلا محتاجه كيلو واحد بطاطس، محتاجه كيلو واحد طماطم، فاهميني؟ اروح اجيب. بصوا بقى انا هعمل دلوقتي معاكم توميه. طبعا التوميه انا رحت اجيب علبه قبل كده، كنت مستعجله ومش هعملها في البيت، وبنتي كانت عايزه قالت لي يا ماما هاتيلي وانت جايه علبه توميه. جبت العلبه الصغننه، علبه صغيره هوريها لكم دلوقتي وانا بعبي فيها التوميه ب20 جنيه. طب انا عملت التوميه دي كلها ما كلفتنيش 20 جنيه. جبت بالظبط علبه زبادي ب5 جنيه، وتقريبا انا فضيت اتنين مايونيز او 3 مايونيز. يا ستي هنقول عملت معايا 12 جنيه، 15 جنيه، ما وصلتش ل 15 جنيه، بس احنا هنحسب الزيت والخل. ف 15 جنيه ومعلقه النشا اللي حطيناه. طيب هعمل ايه؟ هجيب كسرونه كده معايا، وهحط فيها معلقتين او 3 من النشا، وعليها كوبايه ونص من الميه او كوبايه من الميه. يعني دي هحط كوبايه من الميه يعني. تمام. انا ما كنتش مليتها، فدي كوبايه من الميه عليها 3 معالق من النشا. واحد اتنين، انا هزود معلقه على فكره، 3 معالق من النشا وهحطها على النار. الاول هحط حته تومه صغيره لا تذكر. لا بصوا عامله ازاي، يعني هي ما طلعتش معايا، بس هي دي حته التوم اللي هحطها. تمام. هحط معلقه سكر وهحط شويه خل، واللهم صل على سيدنا محمد هحط شويه ملح. تمام. وهبدا ارفعها على النار لغايه ما تتماسك وتاخد القوام. وبعد طبعا الزيت مش هحطه دلوقتي خالص، وهبدا ايه زي معلقتين من الخل علشان ما تبقاش مزز قوي معاكي وبتجز كده. تمام. احط بقى ايه شويه الملح، وهقلبها بقى كويس جدا جدا وهرفعها على النار. تمام. واول ما تتماسك هناخدها بقى دلوقتي هنشوف هنعمل فيها ايه. هنجيب الكبه بتاعتنا كده ننزل فيها بكوبايه الزبادي. عايزه تعملي كميه اكبر هتجيبي كوبايتين من الزبادي. المايونيز غلي، الكيس ده بقى ب3 جنيه، فانا جبت 4 اكياس، لان انا
آه اللهم صل على سيدنا محمد، عايزه المايونيز في حاجه تانية. المهم، آه لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. هنزل بكيسين المايونيز كده على كوبايه الزبادي، على كوبايه زيت. انا هحتاج الكوبايه اللي انا هحطها لكم زيت دي، هحتاج عليها كمان نص كوبايه. المفروض احط كوبايه من اللي هي المج اللي احنا بنشرب فيه الشاي، لان الزيت ده بيساعد على قوام التوميه. بصوا دي كوبايه صغيره، انا هحتاج نصها كمان. إيه، الزيت هو اللي بيتقل معاكي التوميه. وعايزه اقول لكم حلو قوي، انا عملت كميه كبيره، يعني انا عملت كميه كبيره ب 15 جنيه، وفرت معايا. طبعا مش هقول لك وفرت معايا 5 جنيه، لا طبعا دي وفرت معايا كتير جدا، لان انا الطبق جايباه ب20 جنيه. هوريكي العلبه اللي انا جايباها. تمام، هي مش هنزل بقى كده بالنشا بتاعي. تمام، وهضربه بقى ضربه حلوه كده في الكبه بتاعتي، عشان لو في اي تكتلات تفك. تمام، بعد كده هنزل بقى بكوبايه الزيت كده. انا لو الكبه مفتوحه من فوق، او لو بعملها في الخلاط، هنزل من فوق سرسوب سرسوب لغايه ما تتخن معايا. بس انا عشان الكبه مقفوله نزلت بكوبايه الزيت مره واحده. صليتوا بينا على الحبيب اللي وصلت معايا لغايه هنا، فضلا منك وليس امرا. حطي لي اللايك للفيديو، ولو اول مره بتشوفيني اشتركي في القناه وفعلي الجرس على كلمه الكل. بصي، هنزل احتجت زي ما قلت لكم نص كوبايه من الزيت، هبدا اضربها بقى كده زي ما انتم شايفين. طيب، قرن الفلفل اللي محطوط في الطبق ده لازمته ايه يا رشا؟ انا هعمل جزء سبايسي وجزء بارده، يعني من غير شطه، وجزء تاني ايه، حار، لان انا ولادي بتحبها حار وجوزي طبعا لا، فلازم ارضي الطرفين. تمام، بصوا، هي كده مش هتفضل خفيفة كده، اما تركنيها النشا هيتماسك وهتبقى تقيلة. يا الله يا ولي الصابرين. همسك بقى قرن الشطة دوت كده، ابدأ ان انا افرمه في بقية التومية، عشان تبقى معايا حار، هتلاقي لونها احمر. حتى ما وديت منها لعمتي وكده، قالت لي رشا في ايه، هي لونها احمر ليه؟ قلت يا حبيبتي عشان انا عامله فيها كذا كذا وهي حاره. قالت لي اه، هي كانت طعمها حلو جدا وكانت حراقه وحلو. الطبق ده انا كنت بقى شارياها ب20 جنيه، علبه واحده بس، علبه واحده ب20 جنيه. تخيلي، بصي انا عملت قد ايه. عايزه اقول لك ان الطبقين اللي قدامك دول يعملوا يعني 4 علب من دول. تمام، وعلبتين، يعني انا عملت 6 علب. 6 علب بكام بقى يا ست البنات؟ 80، يعني 120 جنيه. تخيلي، 120 جنيه. انا وفرت 100 جنيه، وفرت 105 كمان. وممكن تحطيها في الفريزر وتطلعيها في اي وقت انت عايزاه. كنت عايزه اعمل كول سلو، بس بصراحه ما لقيتش كروم بالسلطه، ولا يعني ما لقيتش جنبي كروم بالسلطه ولا جزر، فكسلت ان انا اروح بعيد بصراحه. فقلت خلاص مش مشكله بقى، مش مشكله. المهم ايه هنعمل؟ انت هتعملي ايه يا رشا؟ انت لغايه دلوقتي يا رغايه انت ما قلتلناش اصلا انت هتعملي ايه. هعمل شاورما، او ربنا هعمل شاورما. هعمل شاورما فراخ كده، والله هتبقى حلوه قوي وهتعجبكم. بصي يا ستي، عندك فلفل الوان قطعي، ما عندكيش فلفل الوان، انا عن نفسي مش هحط فلفل الوان، لان انا مش بحب الفلفل الالوان. انا بحب الفلفل البلدي. فلفل الالوان بحس ان هو تخين وكله ميه، فاهميني؟ يعني لما بيجوا ولادي ياكلوه بيبان في الاكل، غير الفلفل البلدي بيبقى ليه طعم وريحه، وانا ما بحبش الالوان عامه، يعني مش بجيبه اساسا نهائي. لو حابه اجيب فلفل الوان بجيبه البلدي، قرن احمر على قرن اخضر، لكن مش بجيب الالوان ده خالص. بصوا بقى هنا، قطعت بقى الفراخ اللي كانت عندي في الفريزر طرنشات. طب انت يا رشا كلفتي ايه النهارده بقى؟ كلفتي ايه قولي؟ جبت عيش، جبت العيش السوري من محل العيش السوري، ومش اي محل بيبيعه، يعني في محلات ما بترضاش تبيعه، في محل بقى كده بيبقى ابن ناس زي اللي انا جايبه منه كده. ده بيرضى يبيعه. الرغيف ب3 جنيه، انا جبت ب30 جنيه، جبت 10 ب30 جنيه. تمام، ركناهم كده، حطيتهم جايباهم من بالليل وحطاهم في التلاجة للصبح. طبعا ما تسيبيهوش بره، لان العيش ده ما بيبقاش فيه ملح كتير، فالعيش دوت بيبوظ بسرعة جدا. فانا حطيته في التلاجة. هنا بقى همسك البصل بتاعي اقطعه جوليان كده، او طرنشات زي ما بنقول، وهمسك الفلفل الرومي دوت برضو اقطعه كده، زي صوابع كده. ما انا مكانش عندي احمر، فاكتفيت بالاخضر والبصل. اكله سهله وبسيطه، ومش هتوقفنا في المطبخ كتير. بصي يا ست البنات، احنا كنا عايزين نتكلم على ايه؟ على الرضا.
انا قلت لكم ان انا عايزه اكلمكم واحنا بنتكلم كده عن حاجه، الرضا. بصي، الايام اللي فاتت انا مريت بظروف كتير حلوه ووحشه. تفتكروا ربنا اداني حاجات حلوه، لما يجي عليا الوحش المفروض اعمل ايه؟ ازعل ولا احمد ربنا؟ ناس كتير جدا بتعترض يا بنات على حالها، وانا عايزه اتكلم في النقطه دي لان انا كنت من الناس دي. كنت من الناس دي في فتره من حياتي، دايما كنت اعترض. ربنا كان يديني الحلو وفجاه الدنيا تتغير معايا كأن ربنا بيختبرني. طب لما ضيقها عليكي هتحمديني برضو ولا هتلوميني؟ انا كنت من اللامين، والله العظيم هو لوم الاحبه. يعني عايزه يعني اعوذ بالله ان انا الوم ربنا سبحانه وتعالى. لا طبعا هو لوم الاحبه، لان ربنا سبحانه وتعالى كان بيحبني. فلما يديني كرب ده بيختبرني. هنا انا حطيت خلطه الشاورما يا بنات، وملح وفلفل وكمون، و بس ملح وفلفل وكمون بس. وكان عندي توابل 7 بهارات، حطيت حبه صغيره، وهنزل بشويه زيت. مش هحط سمنه، الشاورما عايزه زيت بس. وهنزل بعصره ليمونه واحطها على النار، وهسيبها بقى تستوي مع نفسها كده. نزل العصاره بتاعتها وهتستوي منها فيها. ماشي، وهننساش نحط شويه الملح طبعا. المهم، لما تمري بظروف كتير، انا مريت بظروف كتير ربنا كان بيديني، ورجعت تاني ظروفي اتلخبطت. وعايزه اقول لكم، يوم الاقي جوزي شغله حلو قوي قوي، اقول الحمد لله، الحمد لله يا رب انت رزقتيني. يعدي عليا يوم واتنين الاقي جوزي تعركل في شغله، اللي هو عمل حادثه بالتاكسي بتاعه، اللي هو رجع التاكسي حصل فيه حاجه، ما اشتغلش كام يوم ورا بعض. فلاقي نفسي ايه يا رب ده، ايه اللي بيحصل ده؟ فجاه كده اللي خلاني اتكلم معاكم في الموضوع ده ان انا شفت حد زيي، لقيت حد على اليوتيوب زيي، فحبيت. لقيت ان الموضوع منتشر، موضوع ان احنا ما بنرضاش ده وما بنرضاه، يعني ما بيبقاش عندنا رضا من جوانا، ده منتشر قوي. فعايزه اقول لكم، وقفت مع نفسي كده، كنت واقفه بنشر الغسيل، وخلصت كده وقفت ابص للسماء واعيش في ملكوت ربنا، و... واكلم نفسي واقول لنفسي تعالي، انت بتقولي ايه؟ انت زعلانه ان جوزك عمل حادثه؟ طيب ما هو طلع سليم والحمد لله. ولما تيجي خساير في العربيه مش مشكله، لكن جوزي اللي هو اصلا بعد ربنا سبحانه وتعالى سندي وظهري، وهو اللي بيصرف علينا وهو اللي بيعولنا، وهو ربنا بارك لي فيه وربنا خرجه منها على خير. طب ما انتي ده مش كرم من ربنا عليكي؟ طب تعالي، هو انتي مش في يوم كان عندك ظروف صعبة ودعيتي ربنا وربنا استجاب؟ طب تعالي، هو انتي مش في يوم نتيجة بنتك كنتي بتعيطي وبتقولي يا رب نفسي بنتي تدخل كلية تربية، يا رب يا رب استجيب لي، وربنا استجاب لك؟ طب تعالي تعالي، مش ربنا حقق لك كذا وكذا وكذا وكذا؟ والله العظيم يا بنات كنت واقفة بكلم نفسي النهاردة كده، بقيت ارد على نفسي واقول ايوه انا ربنا استجاب لي. فلقيت نفسي بقول لنفسي طب ما تحمدي ربنا، انت مستنيه ايه؟ احمديه على كل النعم اللي اداها لك. افتكري نعم ربنا اكتر ما تفتكري الكرب اللي انت فيه. قولي الحمد لله، ربنا اداكي السراء اكتر من الضراء. طيب ما تقولي الحمد لله على الضراء عشان ربنا يكرمك ويجبرك. احنا دايما بننسى السراء وبنفتكر دايما الضراء بس، بنفتكر دايما ازماتنا وكربنا، بنفتكر دايما الزنقات اللي بنقع فيها. هنا يا بنات بقى انا هحط الجريل على النار، اللهم صل على سيدنا محمد، وهحط العيش وهحط التوميه وعليها الكاتشب وصوص الرانش، وهبدا انزل بالشاورما وعليها البطاطس المحمره. عايزه اقولك ما تطلعيش البطاطس على مناديل، طلعيها في مصفى، هتلاقيها مقرمشه معاكي ومن جوه طريه ومن بره ناشفه وجوسي. تمام، هبدا اعمل معاكم كام واحد كده وابدا احطه على الجريل واوريه لكم. المهم، عرفتوا ما انا ليه بكلمكم في الموضوع ده؟ عشان دايما نخلينا من الناس الحامدين الشاكرين، عشان طول ما احنا من الحامدين الشاكرين ربنا سبحانه وتعالى هيزيدنا وهيدينا وهيفك كربنا وهيكرمنا وهيخلينا اسعد الناس. والله العظيم ده كرم ربنا كبير جدا. لما وقفت الوقفه دي مع نفسي لقيت نفسي ببتسم وببص للسما وبقول يا رب احمدك واشكر فضلك، احمدك واشكر فضلك انك خرجت جوزي من الحادثه دي على خير. احمدك واشكر فضلك على انك دايما فاكرني، فاكرني في السراء وفاكرني في الضراء، والضراء ما بتطولش، يعني دايما الكرب ما بيطولش، وان طال فده اختبار من ربنا سبحانه وتعالى، واعرفي ان بعده يسر، يعني ما بعده يسر وفرحة كبيرة جدا جدا.
فربنا يفك كربكم، ودايما خليكم من الراضيين الشاكرين الحامدين، وهتلاقوا فرج ربنا كبير جدا جدا. انا وصلت معاكم لنهاية الفيديو. بصوا بقى، هرفع الشاورما بتاعتي على الجريل زي ما انتم شايفين كده. عايزه اقول لكم كان طعمها حلو قوي والله العظيم بجد. عملتها كذا مره، بس اول مره تطلع معايا حلوه قوي كده. طعمها فعلا كان حلو. و طعم الخلطه كمان بتاعت الشاورما كانت حلوه جدا جدا. بصوا دي بقى السندوتشات. عايزه اقول لكم اتفضلوا معايا، وصلت معاكم لنهايه الفيديو. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.